بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، كما تعودنا من كل يوم أحد نتحدث عن حكم من أحكام الصلاة، سالكين منهجا علميا حتى لا نتعصب لقول من الأقوال أو أن نتكلم في شيء لا نحسن فيه معرفة الدليل. الحكم الذي نتحدث فيه اليوم أحبة رسول الله هو حكم الهوي للسجود، حكم النزول للسجود. كيف تنزل؟ بأي شيء تبدأ؟ أتبدأ بالركبتين قبل اليدين أم باليدين قبل الركبتين؟ هذه المسألة أحبة رسول الله قرأت فيها اختلافا بين عالمين جليلين رحمة الله عليهما في زمن فائت، جعل منها كتبا يتبادلان ورسائل فيما بينهما، هذا يقول هذه الطريقة هي الصحيحة، وهذا يقول هذه الطريقة هي الصحيحة. وعندما تقرأ الأدلة التي استند عليها كل واحد منهما تجد هي السنة. فلماذا نختلف؟ ما دام الأمر من سنة النبي صلى الله عليه وسلم فلماذا نجعل منها صراعا أحبة رسول الله، أو نجعل منها مذهبا وكأن هذا المذهب هو القول الفصل في المسألة؟ فنبدأ أحبة رسول الله كما تعودنا أن نذكر أولا الأحاديث التي قد وردت في هذه المسألة، ثم بعد ذلك نبين اختيارات العلماء والمذاهب في هذه المسألة. ورد حديثان شهيران في هذه المسألة من جملة أحاديث كثيرة. الحديث الأول هو رواه أبو داود والنسائي والترمذي في سننهم عن الصحابي الجليل وائل بن حجر يقول: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا سجد وضع ركبتيه قبل يديه، وإذا نهض من السجود رفع يديه قبل ركبتيه. الشاهد من هذا الحديث ماذا؟ تقديم الركبتين قبل اليدين عند السجود، فتنزل على الركبتين أولا، ثم بعد ذلك تأخذ بوضع اليدين. هذا هو الشاهد من الحديث، لأنه يقول: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم. الحديث الثاني أحبة رسول الله هو رواه أبو داود والنسائي وأحمد والبخاري في التاريخ عن الصحابي الجليل أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال: لا يبرك أحدكم كما يبرك الإبل، وليضع يديه قبل ركبتيه. الشاهد في هذا الحديث ماذا؟ النزول يبدأ باليدين أولا ثم تلي الركبتين. الحديث الأول حديث صحيح، والحديث الثاني حديث صحيح.
ماذا حدث من اختيارات العلماء؟ اختار جمهور العلماء، الغالبية من العلماء، الإمام أبو حنيفة، الإمام الشافعي، الإمام أحمد، الحديث الأول هو إيه بقى؟ النزول على الركبتين قبل الإيه؟ قبل اليدين. فاختاروا الحديث الأول، اختاروا من سنة النبي صلى الله عليه وسلم. أما لسه باقي مين؟ أيوه أنتم مذاكرينهم. أما الإمام مالك في مذهبه، والإمام الأوزاعي رحمة الله عليه، وقول عند الإمام أحمد في مذهبه، أنهم قد اختاروا الحديث الإيه؟ الثاني، وهو تقديم اليدين على الركبتين. السؤال هنا أحبة رسول الله، المذاهب الثلاثة الأولى اختاروا من السنة أم اختاروا من غير السنة؟ من السنة. المالكية ومن وافقهم في اختيارهم أخذوا من السنة أم من غير السنة؟ من غير السنة. من السنة ولا من غير السنة؟ من السنة. يبقى إذن كل اختيارات المذاهب والعلماء الأجلاء كانت من سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فلماذا نختلف؟ بنختلف ليه؟ جمع الأحاديث يدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما كان ينزل للسجود ما كان يديم نفسه على طريقة واحدة، كان ينوع في كيفية الإيه؟ في كيفية النزول للسجود. فمرة يقدم ركبتيه على يديه، ومرة يقدم يديه على ركبتيه. فسيدنا وائل بن حجر الصحابي الجليل رأى الكيفية الأولى، وهي نزول النبي صلى الله عليه وسلم على ركبتيه قبل يديه، فقالها لنا. سيدنا أبو هريرة ماذا فعل؟ رأى النبي صلى الله عليه وسلم ينزل على يديه قبل ركبتيه، فالنبي فعل هذا والنبي فعل هذا، فلماذا يعتب بعضنا على بعض؟ كما ينقل إلي أن بعض الإخوة يعترض يعني على اختيار الآخر. يا أخي لماذا تعترض؟ الذي تعترض عليه قد أخذ من سنة النبي، وأنت أخذت من سنة النبي، فلماذا نعترض؟ فكل ملتمس من سنة النبي صلى الله عليه وسلم. إذن أحبة رسول الله، من نزل إلى السجود أو هوى للسجود فنزل على ركبتيه قبل يديه، فهذا من سنة النبي صلى الله عليه وسلم كما ذكره وائل بن حجر واختاره جمهور العلماء. ومن نزل على يديه قبل ركبتيه فهو قد أخذ بما رواه لنا الصحابي الجليل أبو هريرة، عنه ما قال ذلك إلا لما رآه من صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا ما اختيره المالكية. إذن المالكية والجمهور أحبة رسول الله اختاروا من سنة النبي صلى الله عليه وسلم، فلا يجب علينا أن نتعصب أحبة رسول الله في مثل هذه المسائل التي هي خلاف بين العلماء. والسنة النبوية فصلتها وأصلتها وذكرت الأحاديث التي تثبت هذا وتثبت هذا، فلا يجب علينا أن نتعصب لهذا القول أو لن نتعصب لهذا القول، لأن هذا القول من السنة وهذا القول من السنة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أحبة رسول الله أن يبصرنا بأمر ديننا. اللهم علمنا ما جهلنا وفقهنا بما علمنا. اللهم علمنا ما جهلنا وفقهنا بما علمنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وصلى اللهم على محمد
وعلى آله وصحبه وسلم آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.